سمي أماكن يجري فيها سباق رياضي. شنو هاي الأماكن اللي يجري فيها سباق رياضي؟ مكان واحد من الأماكن. مكان كدولة لو؟ لا لا، أماكن يصير بها سباق الرياضي. رماية، ساحة رماية. ساحة رماية، ساحة رماية، وهذا موجود، الساحة والميدان. هناك سباقات رياضية. سميني الأماكن اللي يجري بها. الساحة والميدان معروف، وبعد؟ المضمار. المضمار. سباق السيارات. ها؟ سباق السيارات، مضمار. سباق السيارات، المضمار. خلينا نشوف، موجود؟ نعم موجود. والحلبة، هاي الحلبة تعني كثير، يعني سباق سيارات، السباق الرياضة الملاكمة لربما، ما أعرف. إذا أنت قرر مع من نلعب، معكم أم معهم؟ هدية. هدية، شكرا. تفضل أخ عمر، وتفضل أخ رمائيل. ورمى الكرة في ملعب الحيالي، الكرة في ملعبكم. آية، سمي لي مكان واحد من الأماكن التي يجري فيها سباق رياضي. ملعب. الملعب، الملعب، والملعب صح، لأنه فيها كرة القدم. ووعد شو تقول؟ مسبح. المسبح، المسبح، نعم موجود. أحواض وأنهار، يعني المسبح السباحة يا إما بالحوض أو بالأنهر وحتى في البحار. وست باسمة، سمي لي مكان من الأمكنة التي تجري فيها سباقات رياضية مثل اللي طلعت، الملعب، الحلبة، ساحة وميدان، وبالأحواض مسابح، وبالأنهار والبحر. وبعد؟ منضدة. ها؟ منضدة. المنضدة ملعب، إيه، بس أريد المكان مالها. أنا أريد سمي أماكن يجري فيها سباق رياضي، مو اللعبة. المدارس. بالمدارس؟ سابقات. خلينا نشوف المدارس. لا، خطأ، خطأ أول. ونروح على الأخ عمر. القاعات الداخلية. القاعات الداخلية. القاعات المغلقة الداخلية، وصح. القاعة المغلقة. وست آية. ممكن الطرق، الطريق، يعني سباق السيارات، الشوارع وكذا، شوارع، طرق. خلينا نشوف موجود؟ نعم، هذا مكان الشوارع اللي هي الماراثون وسباق سيارات، ممكن البايسكل. وأخ وعاد، سمي لي مكان من الأماكن التي يجري فيها سباق رياضي. ما بقى شيء ترى، بس اثنين. يلا ها استاذ وعد، ايش تقول؟ ذكر. لا.